تعالى يا احمد، تعالى يا احمد اقعد. تزعلش يا بابا. لا بص يا حبيبي، انا لما اقول لك ما تتاخرش مش معنى كده مش عايزك تنبسط. لا انبسط، بس انت بكره لما تكبر وتتجوز وتخلف هتعرف الاب بيحب ابنه قد ايه. ماشي، انا بكره اموت واسيبك. ما هو الشر عليك، ما تقولش كده. لا يا حبيبي، دي الحقيقه. بكره تبقى مكاني، بكره تبقى مكاني وتبقى اب، والدنيا مش دايما حد. لو كانت الدنيا دائمه لكان رسول الله حيا مخلدا.